ثواني بما ينطر مع الاول. دوين جاكسون بيستعمل سرعته، بمرر المزح، مبلش بكير، لاحظوا ملا alley-oop بين اللاعب دوين جاكسون. مش معقول، مش معقول الانسجام قد كبير، قد بيعرفوا بعض دوين جاكسون واتير ماجوك.